اسمي هو بريتان عرب. يعني كانضمامنا لهي حملة تعزيز الأمن بمنطقة دير الزور كعضو من قوات حماية المرأة على حد قوات سوريا الديمقراطية. يعني هي الحملة هي للتمشيط ضد الخلايا داعش ومتاجرين المخدرات، لحتى نقدر يعني نساهم بهذا الأمر ونقدر نخلص شعبنا. كمرأة كانضمامها لهذا الشيء بقوات عسكرية يعني شيء مهم كتير مشان نقدر نخلص شعبنا من هذا الظلم، وخاصة المرأة، ونطلع هاي الحقيقة. نحن مصرين على النصر، وحتى الأخير راح يكون هدفنا هو النصر، لأن معنوياتنا كتير كبيرة وارتباطنا بهدفنا الحرية كتير كبيرة، وخاصة تحرير النساء بهي المنطقة راح يكون هدفنا حتى الأخير. مشان هيك كعضو من قوات حماية المرأة إصرارنا راح يكون على هدفنا، والنصر راح يكون لنا، وراح يكون نهاية الدواعش أو المتاجرين المخدرات على هاي الوطن، لأنه راح نخلي شعبنا يعيش سليم ومتحرر.